بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. الله ما شاء الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله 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 ما شاء الله. جميل. فعلم ما لم تعلموا فجعل من الله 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 دون ذلك فتحا قريبا. الله الله أكبر. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله. أحسنت وزينت ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى الله ما شاء الله. بارك الله فيك. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله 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 آمنين. الله. زيدك زيدك ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون.
حركت القلوب يا أستاذ ما شاء الله. أمين. فعلم ما لم تعلموا. الله الله. فعلم ما لم تعلموا. أحسنت الوقت ما شاء الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. تكبير. التكبير قسم استين. أي خد ضريبة. مثلا بقى نمر شهادة على سيوان. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. ما شاء الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله أكبر. ما شاء الله. حياكم الله. محمد رسول الله. الله الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. محمد رسول الله أكبر. الله الله الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله أكبر. ما شاء الله. سيماهم
وجعلنا من الساجدين. محمد رسول الله. محمد رسول الله. ما شاء الله. زدنا والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ما شاء الله. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة. آمين. اللهم اغفرنا. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس
شاء الله. والقمر إذا تلاها الله أكبر. والنهار إذا جلاها الله الله الله. والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها الله الله ما شاء الله. ذكرتنا يا شيخ شحات ما شاء الله. بارك الله فيك. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها تكبير تكبير تكبير. زدنا يا أستاذ زدنا. والأرض وما طحاها الله الله الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها ما شاء الله. الله أكبر. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا ما شاء الله. تكبير تكبير. لقد أوتيت مزمارا من مزارع آل داود يا شيخ ما شاء الله. بارك الله فيك. والأرض وما طحاها الله ما شاء الله. ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها ما شاء الله. سبحان الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ما شاء الله. الله أكبر. شيخ المرشحات فيه. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها الله أكبر.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. ما شاء الله، سبحانك يا رب، ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم